السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم البنات حبيت نشارك معكم العسل بالقالب ديال السكر، ما عمرني شاركتها معكم، واليوم البنات بغيت نصوبو وقلت علاش لا ما نشاركوش مع الاخوات ديالي. ها انتم كيف راكم تشوفوا معايا بالنسبة لهاد العسل البنات راه دغيا كيوجد ليا. انا هنا غنديرو البنات يعني في نهارو. كيف راكم تشوفوا معايا عندي هنا قالب ديال السكر وعندي هنا لتر من الماء. هنا راه درت نص لتر باش يبان لكم البنات. صافي هنايا من بعد كنخوي داك الماء كامل، وغندير كذلك البنات هنا واحد الحامضه عندي انا بلديه، كنت محتاجه اليوم نصوب هاد العسل البنات باش نصوب به شي حاجة للبيت ديالنا، وقلت علاش لا ما نشاركوش عفوا مع الاخوات ديالي. هنايا درت واحد الحامضه كيف راكم تشوفوا، هاد الحامضه راه شريته البنات بلدي غزال، غادي نقطعها ومن بعد غادي ندير جوج عويدات ديال القرفه. وهنايا البنات من بعد ما قطعتهم ضروري ما كنحيدو هذوك العليفات اللي كيكونوا في الحامض، وهنا راه كنخوي عليه الماء. وهنا البنات راه غادي نشعل عليه النار وغادي نخليها مهيله باش كيذوب ليا داك القالب، لانني انا ما خليتوش ليلة كاملة، كنت مزروبه، كان باقي عندي شوية العسل، ولكن بغيت كيف قلت لكم بغيت نصاوب شي حاجة للبيت، ولكن ما قادنيش داك العسل، وقلت علاش لا ما نوض يعني نصاوبو دابا. صافي هنايا كيف راكم غتشوفوا معايا غادي نقص البوطه عليه حتى كيذوب ليا داك القالب ديال السكر. هنا باقا البنات ما شعلتش، من بعد هنا غادي نشعل عليه واحد شوية، غادي نقتل البوطه وغادي نخليه حتى كيذوب ليا داك القالب كامل ديال السكر. هنايا من بعد ما داب ليا غادي نسد على الطنجره ديال الضغط البنات، غادي نخليها une fois البنات فاش كتصفر لينا الصفاره كنخليها 45 دقيقة. من بعد 45 دقيقة البنات كيف كتشوفوا الحامض ديالي كيولا هما دوك عويدات ديال القرفه. وهذا هو العسل ديالنا البنات. انا هاد العسل البنات راه ما عمرني حشمني، ديما مشاركة معكم بالنسبة ديال السنيده ولا ديال السكر مقطع ولا هذا ديال القالب البنات، ما عمرني شاركته معكم، وقلت علاش لا ما نشاركوش مع الاخوات ديالي. شوفوا انا هنا البنات راه ديك الساعة طفيت عليه ومن بعد خليته واحد قسمين وشوفوا كي ولا. انا بغيتو هكا ثقيل، لان بالنسبة للشباكي البنات مخرقه ولا البريوات كيبغي هكا العسل شوية يكون ثقيل. وهذا هو العسل ديالي، كنتمنى ان شاء الله باذن الله ينال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم كيف ديما، وما تنسونيش من الاشتراك في القناة ديالي وتفعيل الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وبارطاجيوها مع حبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة. وغادي نقول لكم رمضان مبارك كريم، الله يدخل علينا وعليكم يا ربي بالصحة والسلامة وطول العمر. هذا الفيديو البنات انا راه كنت وجدته شحال هادي، ولكن الوقت راه ما كاينش، يلاه اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحطو لكم.